صفك صفك يا مرجان، ست زكية في الدرجان، واللي صفك أبو يعطيك توب حريق يتدلع فيك قد كده. السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وحدوا الله، لا إله إلا الله، واللي عليه ذنب خطيئة يستغفر الله، أستغفر الله وأتوب إليه. يوم جديد ومثل جديد من أمثال عم وليد. مثلنا اليوم عنوانه لا تفرح يا أم الولد، بكرة بنتي تكبر وتسكنوا برا البلد. فتعالوا نسمع قصة المثل. السلايف وما أدراك من السلايف، من السلايف اللي بينهم من حسد وغيرة وشك وشكاوي. المهم ما لكم في الطويلة، خلينا نخش في حكايتنا على طول. هذا يقول لكم سلفتين متجوزات من أولاد عمدة الحارة عم حمزة، وكان دول السلايف دائما بينهم شك وغيرة وحسد ومشاكل. عموما شاء ربك الكريم انه بعد مرور شهر من جوازهم انهم يحملوا، فكل واحدة كانت تتمنى الولد، عشان هذا الولد اذا جاء هيصير هو المحبوب عند جده عمدة الحارة، ويصير العمدة بعد ابوه. ومرت شهور الحملة 9، سبحان الله، وجات ولادتهم في نفس اليوم. فالكبيرة سبحان الله جابت بنت، والصغيرة جابت الولد. طبعا اللي جابت البنت الكبيرة كانت ولايتها سهلة وتيسرت بسرعة سبحان الله، وقدرت تمشي وتقوم وتتحرك بسرعة. أما اللي جابت الولد فجلست طريحة الفراش مريضة، لأن ولادتها كانت مرة صعبة وعسيرة. المهم أخذت في خاطرها الأخت الزوجة الكبيرة إنها جابت هي البنت، كانت زعلانة دائما. المهم في يوم من الأيام أخذت بعضها وقالت خليني أروح أزور سلفتي في مرضها، وبالمرة أشوف ولدها. المهم جات عنده وقعدت عند راسه وشافت الولد، وكان عينها كلها حسد ويطالع في الولد. المهم وديك طبعا مريضة، لكنها كانت فرحانة بالولد، كانت فرحانة بالولد اللي جاء مع انها كانت مريضة. فكانت ديك شايفة فيها الفرح، فميلت عليها وقالت لها ويا اختي ايش بك فرحانة؟ خليك في مرضك ولا تفرح يا ام الولد، بكرة بنتي تكبر وتسكنوا برا البلد. وهذا هو المثل. ان شاء الله يكون عجبكم. والمثل ينضرب على اشياء كثير، منها على الولاده وعلى الولد، وان البنت تكبر بكره وتتجوز وتاخذ برا البلد. وبرضه ينضرب على اشياء كثيره، مثلا لو واحد جاله حاجه واشترى سياره والثاني عينه فيها يقول لا تفرح بسيارتك، بكره مثلا اجيب احسن منها وزي كده. فهذا هو مثلنا، ان شاء الله يكون عجبكم.